إخواني، ماذا ننتظر؟ هل ننتظر الضمير العالمي؟ أين هو الضمير العالمي؟ إن القدس الشريف يناديكم ويستغيثكم أيها الإخوة لتنقذوه من محنته ومما ابتلي به. فماذا يخيفنا؟ هل نخشى الموت؟ وهل هناك موتة أفضل وأكرم من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله؟ أيها الإخوة المسلمون، نريدها قومة ونهضة إسلامية لا تدخلها قومية ولا عنصرية ولا حزبية، إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا. وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت أن يكتب لي الموت شهيدا في سبيل الله. إخواني، أرجو أن تعلموني إذا ارتج علي فإنني حينما أترك حرمنا الشريف ومقدساتنا تنتهك وتستباح وتمثل فيها المخاذل والمعاصي والانحلال الخلقي، فإني أدعو الله إذا لم يكتب لنا الجهاد وتصديق هذه المقدسات ألا يبقيني لحظة واحدة تقول فإني أدعو الله. إخواني، ماذا ننتظر؟ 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 هل ننتظر الضمير العالمي؟ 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 أين هو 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 الضمير العالمي؟ إن القدس الشريف يناديكم. إن القدس الشريف يناديكم. إن القدس الشريف يناديكم. إن القدس الشريف يناديكم. إن القدس الشريف يناديكم.
ويستغيثكم أيها الإخوة. إن القدس الشريف يناديكم. إن القدس الشريف يناديكم. إن القدس الشريف يناديكم. إن القدس الشريف يناديكم لتنقذوه من محنته ومما ابتلي به. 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 فماذا يخيفنا؟ فماذا يخيفنا؟ فماذا يخيفنا؟ فماذا يخيفنا؟ فماذا يخيفنا؟ هل نخشى الموت؟ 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 وهل هناك موتة أفضل وأكرم؟ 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 وهل هناك موتة أفضل وأكرم من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله؟ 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 من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله. أيها الأخوة المسلمون، نريدها قوما. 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 أيها الأخوة المسلمون، نريدها قوما ونهضة إسلامية. ونهضة إسلامية. ونهضة إسلامية. ونهضة إسلامية. ونهضة إسلامية لا تدخلها قومية ولا عنصرية ولا حزبية. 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 إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا. إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا. إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا. إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا. إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله،
في سبيل ديننا وعقيدتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا. وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت، وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت، وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت، وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت، وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت أن يكتب لي الموت شهيدا في سبيل الله، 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 أن يكتب لي الموت شهيدا في سبيل الله. إخواني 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 أرجو أن تعذروني، أرجو أن تعذروني، أرجو أن تعذروني، أرجو أن تعذروني، أرجو أن تعذروني. إذا ارتج علي، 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 فإنني حينما أترك حرمنا الشريف ومقدساتنا، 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 فإنني حينما أترك حرمنا الشريف ومقدساتنا تنتهك وتستباح وتمثل فيها المفاسد والمعاصي والانحلال الخلقي، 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 تنتهك وتستباح وتمثل فيها المفاسد والمعاصي
امتثالا خلقي أن يتبع إذا لم يكتب لنا الجهاد وتسليم هذه المقدسات أن يتبع إذا لم يكتب لنا الجهاد وتسليم هذه المقدسات أن يتبع إذا لم يكتب لنا الجهاد وتسليم هذه المقدسات أن يتبع إذا لم يكتب لنا الجهاد وتسليم هذه المقدسات أن يتبع إذا لم يكتب لنا الجهاد وتسليم هذه المقدسات ألا يبقيني لحظة واحدة